السلام عليكم ليكيب. نظن انه اغلبيتكم سمعوا بالحكايه تاع خاتم المغني اسحاق فوبيا ولا فوبيا اسحاق ولا كل واحد وش يعرفه. الموضوع انه بسيط جدا. المغني هذا عرض قيمه ماليه اللي جد ولا اللي يعثر على هذا الخاتم. الفكره انه يقول بلي انه هذا الخاتم ماشي روحاني، هو خاتم طاقه. يا خالتي لو كان نتوما اسكو صدقتوا بهذه الحكايه، لو كان احنا نحكينا الموضوع للناس اللي ما يعرفوش، اسكو انتم راكم تعرفوا الحكايه هذه؟ اسكو صدقتوها؟ وش من معناها انه ما فيهش سحر وهذه طاقه؟ يا خويا راك تلون في الموضوع هذا انت راك تلون فيه وخلاص، لا اكثر لا اقل. ما كاش من هذه الحكايه تاع الخاتم تاع طاقه ومنا وملهي. والطاقه هي السحر يا العزيز، ما تقوليش منا وكذا. انت اصلا راك تقول، انت اصلا راك في الفيديوهات راك تهدر وراك تقول باللي انا ما كانوش يحبوني ولا يحبوني، ما كانش عندي مصادر اموال ولا عندي مصادر اموال، الناس يجوا عندي زعفانين ولا فرحانين. ما تقوليش طاقه اخويا العزيز. هادو الحكايات هادوما حكايات قدم، داكور؟ هادو حكايات قدم. هذا وجه جديد للسحر، هو ماشي وجه جديد ولكن هذا تعبير جديد عن السحر. هذا ما كان. والسحر واش هو السحر؟ السحر هو ثاني انك تذهب بالابصار، انك تغيب العقول. هذا هو السحر. سما ما كان حتى ديفيرونس في حكايتك انت وفي السحر القديم، داكور خو؟ وكيما انت كيما كارولين، كيما بزاف. كارولين ثاني شفناها دايره خيط احمر في يدها وما انكرتش الموضوع هذا، ولكنها قالت انه هذا خيط ربطوا لها شيخ حكيم اللي هو اصلا حاخام. وتعرفوا الحاخامات. قالت لك بلي هذا خيط الكابالا. تقدروا تبحثوا واش هو خيط الكابالا وتعرفوا واش علاقته بالسحر، ولكن الموضوع في الحكايه انه هذا سحر ايضا، داكور خو؟ ما تقوليش طاقه ونامن بالطاقه ومنا ومن هيك. خويا العزيز نعرفوا الطاقه وبحثنا في الطاقه ونفهموا الطاقه، وانا عارفوا بزاف ابحاث تاع نيكولا تيسلا في موضوع الطاقه الكامنه، داكور خو؟ ولكن الموضوع تاع الخاتم تاعك انت موضوع سحر 100% كما يقولوا، ما فيها حتى تلوين خويا العزيز، داكور؟ تسمى ما تسيش تغيب العقول وما تسيش انك تزيف الموضوع، داكور خويا؟ انت لو كان ما جاش الخاتم هذا عنده قيمه كبيره ما تعرضش 100,000 دولار، انت راك عارض قيمه 100,000 دولار. لو كان خاوتي انتم شفتوا خاتم يتباع ب 100,000 دولار، مع انه ما هو ذهب، ما هو حتى حاجه، ما هو بلاتين، ما هو حتى عفسه، ستادير خاتم فضه عادي من العقيق اليماني. صح العقيق اليماني يمكن يسوى، ولكن الخاتم ما يوصلش 100,000 دولار، داكور خويا العزيز؟ 100,000 دولار راهي بالدينار الجزائري راهي حوالي 2 ملاير، داكور خو؟ خاتم العقيق اليماني بالفضه كما قال لك الحره ما يسواش 100,000 دولار اللي هي مقابل تاع 2 ملاير او 2 ملاير وشويه، داكور خو؟ سيتادير انت راك تغيب العقول وراك تسيي تلون الحقيقه وتسيي تغيب الموضوع. والموضوع هو انه الخاتم هذا فيه سحر. هذه هي سحر القبول ولا سحر الاجابه ولا سحر التسهيل، ولا هذا موضوع ما يهمنيش انا يوم ما نحكيش في السحر ولا يهمني السحر والسحاره. ونعرف بلي انه لا يفلح الساحر حيث اتى، لانه ربي ذكرها في القران في ايه واضحه صريحه، داكور خو؟ هذه بديرها في بالك، ونسي ان الموضوع هذا ننشره باش يوصل للمواطن البسيط ويقدر يفهم الموضوع، داكور خوتي؟ وما تامنوش بالسحاره وما تامنوش بالحكايه تاع السحر، لانه بزاف من المشهورين يسيو يوصلوا لكم الفكره انهم كي داروا السحر هذا نجحوا وتطوروا. كما السيد هذايا كان مغني فاشل، ماشي با مغني، داكور؟ وبين ليله وضحاها طلع لدبي ولقى سبل تاع مال ودخلها تيك توك ومع باليش وشنو. الله يعاونك والله يسهل عليك، مع انه الموضوع هذا لا يطلب فيه التسهيل، ولكن انا الامر هذا لا يخصني، هذا موضوع شخصي تاعك، داكور؟ انت تدخل في قبرك وتجازى وحدك وتتحاسب وحدك. ولكن خويا العزيز منك الكثير، داكور؟ ما تقول لي لا طاقه لا ماشي طاقه. الخاتم هذا خاتم فيه سحر، نوع من انواع السحر، لما فيهش بزاف انواع، داكور؟ والسلام عليكم ودمتم في امان الله.